نجيب كمر العرب، نخلي ويا الكاهي. سحور عالمي، كاهي وكيمر وعسل. بس بعدي هذا كيمر عرب براسه، نخليه هيك ويا الكاهية. نطرها بالعسل. اوف، واي هاي. دبقت، بس تسوى واحد يدبق. انقضى على ربع كيلو من الكيمر عرب. اوف. الطعم يدق بالراس، والكيمر عرب وحده طيب. عالمي. اذا فقرة الاكل نجحت، على مود كل مرة اسوي لكم اياها.